يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد والتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. ثم قلنا الجملة الفعلية إما أن تكون صريحة أو غير صريحة، ومع هذا التقسيم قلت لكم إن تقسيم النص إلى جمل يعتمد على مسألتين: الوقف والابتداء، وتراقب المعنى وتلاحظ تمام المعنى. لذلك هذا أمر واضح. ثم بعد ذلك
اسمه خبره. لذلك سأبدأ اليوم إن شاء الله أنتهي من هذه الأبواب الخمسة، ويجب أن تقرأ في أي كتاب من كتب النحو من أجل تحديد هذا المقصد، وهو معرفة الصور والأنماط التي تأتي عليها الجملة الاسمية المنسوخة، ثم تحديد الوظائف الثلاثة، العناصر الثلاثة الرئيسة: الناسخ، اسمه، خبره. وهذا ما أفيدكم به هذا اليوم إن شاء الله تعالى. طيب،
يودينا.